बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या हन्नानु या मन्नानु या हल्लल मुश्किलात, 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 या हन्नानु या मन्नानु या हल्लल मुश्किलात,
يا حنان يا منان يا حل المشكلات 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 يا حنان يا منان يا حل المشكلات
يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات
يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات
يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات